اي والله ريح لهنايا يا موح. Canapé هذا ما يخرج حتى 5 العشيه، نمشي Doliprane يا اخو. واش راه الماتش تاع الجزائر؟ واش راه يربحوا باذن الله. C'est pour ça حبينا لكم une formule، تجوا لهنايا الاولاد فايت Grill House، تستمتعوا بالماتش وتضربوا la formule هذيك. ادخلوا معايا نشوفوا la formule هذيك. La formule واش فيها كامل؟ عندنا حبه بوراك poisson مع وحده soupe de poisson، هذه l'entrée مع les croûtons تاعها و la sauce rouge، هذه l'entrée. دوكا ال plat يجي معاها، عندنا الروز، بسم الله ما شاء الله، دوك نخرج من ال four، الله يبارك، راه شاهي على حبه. عندنا la garniture يجي فيها روز، légumes sautés، وعندنا les crevettes. عندنا portion شابه تاع crevettes en sauce ولا sauce à l'ail، الله يبارك. هكذا نزيدو لها ال citron، نزيدو لها هكذا ال citron، رشه تاع معدنوس، هوب واحد موخيط، بسم الله ما شاء الله. هاد la formule complète وجود تفرجوا الجزائر ان شاء الله تربح 270 الف par personne. مرحبا بكم. شوف لي، بسم الله ما شاء الله، ماشي تحس روحك رحت لقطر، تحس روحك امير قطر direct كي تضرب plaqué مع هدايا وتفرج l'Algérie.